السلام عليكم اصدقائي، فيديو جديد. اليوم جديد غادي نهضر لكم على هزه ارضية خاص في اكادير. بعد الهزة ارضية في مدينة اكادير 5:51 هزه ارضية قوية هجمات على اكادير، ولكن الحمد لله دازت هزه ارضية بسلام، ونتمنى هاد الهزة ارضية ما تعاودش من جديد. نتمنى السلامة، كنتمنى ان شاء الله يكون خير. هزه ارضية 5:51 ستة قل عشرة، يا ربي السلامة. كانت هزه ارضية قوية تماما في اكادير. كما كتشوفوا الناس خرجوا من المنازل ديالهم، نزلوا بزلاف. كان هو كيحلم كيتفرج في الماتش ديال فرنسا والمغرب، قال كيتفرج بزاف. انا نعست مع حيت انا ما نعست حتى مع الخمسة صافي ساليت، سديت الحاسوب ديالي وبديت كنعس. ايوا كما قلنا هزه ارضية في مدينة اكادير. الاجواء خايفين الناس، باش نكونوا واضحين الناس خايفين. هذه حاليا في مدينة اكادير قريب المنطقة ديال احشاش، هاد البلاصة فاش كاين احشاش في اكادير وقريبين للحي المحمدي. اذا نتمنى ان شاء الله يكون خير، ونتمنى الله سبحانه وتعالى يحمينا من هاد الهزة ارضية اللي قوية. الناس خايفين تماما، الناس نزلوا من المنازل ديالهم، من الديار ديالهم. الناس ما كانوش كينتظروا هاد هزه ارضية. يا ربي السلامة، هزه ارضية ماشي سهلة، هزه قوية. تخلعوا الناس، وبعد المشاكل كاينه تماما بعد هزه ارضية، ونتمنوا ان شاء الله يكون خير. هادشي كنتمناو. ايوا كما كتشوفوا الاجواء رائعة بعد هزه ارضية في مدينة اكادير. كما كتشوفوا اجواء ممتعة، اجواء رائعة، ولكن الناس باقي متخوفين كيقولوا اي لحظة. ايوا كما كتشوفوا التيتيز اودي خلونا نكملوا هذا الفيديو. علاش كتصونيو؟ ما بقاش تصونيو، ما بقاش تصونيو عليا، ما بقاش تصونيو عليا، الله يرحم لكم والدين، ما بقاش تصونيو عليا. هذا message لبعض الناس، ما بقاش تصونيو عليا، ما بقاش تصوني عليا الشرفة، الشرفة ما غاديش نجاوبكم، ما بقاش تصونيو عليا. راه النمرة حيدناها، النمرة ديال الواتساب حيدناها، النمرة ديال المكالمة حيدناها، وهذه كنحطوها للناس اللي مهمين بزاف وفي نفس الوقت كيمشيو يوزعوها. حشومه توزعوا النمرة ديالي، راه بزاف ما كيحملش اللي يهضر معاه. ايوا كما كتشوفوا اجواء رائعة في اكادير. قررنا باش نديرو لكم الجولة في اكادير بعد هزه ارضية. هزه ارضية خاص في اكادير. هذا المكان قريب احشاش. هذا المكان كانت فيه الهزة ارضية. هذه البلاصة كلها اكادير كله تهز البارح. مدينة اكادير تهزات البارح، وهذه غير البداية. اما بالنسبة للزلزال راه غادي يكون قريبا، غادي يكون. اش غادي نقول لكم، نتمناو يكون في 2070 2080 عام 3000، ما بغيناش دابا. ايوا كما كتشوفوا بزاف. انا كنت كنتفرج في الماتش ديال فرنسا والمغرب في الاحلام ديالي. تفرجت في الشوط الاول، انتصرنا على فرنسا، عفوا تعادلنا مع فرنسا 1-1، والشوط الثاني سجلنا الهدف الثاني وتعادلنا عاوتاني 2-2، مشينا لاشواط اضافية وما درنا والو، وركله الترجيحيه خسرنا. كنت كنتفرج في الماتش، هذا الشيء غير الحلم فقط. اذا نتمناو ان شاء الله يكون خير، ونتمناو ان شاء الله بحول الله يكون خير، يكون خير نتمناو. اما القضية صعيبة. اكادير زوين، مدينة رائعة، مدينة امازيغ مسلمين. الدين، عاصمة ديال الدين هي اكادير. بنفول كاين غير نوش سهل نقولوا الخيرات، هزه ارضية دوش تستاهل، ولكن الخير هادي كون سيدي ربي ماشي البشر. مدنا كن كان الا ما كانت سنيكن الا ما دليكن. ايوا غاك اللي تزرب اجواء فولكين مدن عادي جدا. وقلت لك تكرر المشكلة اما سوق غادير حاليا غير بعد الهزة الارضية. ايوا تنقرب غير هاد الداخلة، ايوا نقرب الداخلة اسكينا نختلا. نتمنى ان شاء الله يلي بلا ايلي الخير ان شاء الله. ايوا الوقت فولكي واخا كان واخا تلا هزه ارضية اسكان نكسود عما كاتي وش حسيخ والو يا كلش حسيخ والو ارايت ايتما عنكي ورش حسيخ والو كارغ ارتوارقه تفرج غنكي غنصف النهائي كاس العالم ورتاكل يلعب. ايوا هاك اللي تزراب اديو ربي ما غير الا الخير. ادورتك صوت والو هل خيرنا اتين فجر ما سنتي الزونط للبحر. ايوا يفيد الهزايغي راك اللي سناد لينا غلايف. ايوا نتمنى الخير هذا كون يعجب. اكادير نتانا نشكايا ونصور البلاصة اللي قلت لها هزه ارضية يا غير كله غادي يهز ضي ضي 6 قل 10 كله غادي يتهز. يا ايوا نتمنى الخير هذا كون يعجب. سكرا تابوني سكر باغ لايك. ايوا هاك اللي تزرم الاجواء هادئة، الاجواء رائعة بعد هزه ارضية اكادير عادي كما كتشوفوها، اجواء هادئة لوقت فولكي. مدنا قصود نيا مدنا كله كزنت خت كما زني كدا نان ما يكا غاد وا نقول نيت يكسر نغير الخير هاد ياش كيد الهزة ارضية هاد الفجر الفجر تود اكادير. يا الله يا الله كلشي دير لايك كلشي اشترك. هزه ارضية ما كانتش قوية الحمد لله، هزه ارضية ما كانتش قوية تماما. كنعتذر لكم حيت واحد اللي تشاد به الكاميرا واحد اللي شاد به البوله ديال الطوموبيل. خدام كلشي كلشي خدام فيا بزاف بزاف. ايوا يكون خير ان شاء الله بحول الله. زرات مغارين عرفتي مغارينا قصود نت مغارينا الزلزال دا غيعاود ضيط كلهم دنيرات قصود. ايوا راه قرات القرى راه تظلم طوب مي سيدي ربي. ها المساجد ها تيمزكيده ها الوقت في الجيش غير واخا كان كله الوقت في الجيش وكان مدن هذوك واش التفاح. ايوا نتمنى يلي وفولكي. انا نتمنى اديو ربي غير ما غير الا الخير. اما الدنيا اي ربي السلامة وصافي حيت الخير ناري يتقاو سيدي ربي. الزلزال كلشي راه يتقال خيرا ونسيدي ربي، حيت سيدي ربي اكيسي تحكم ماشي البشر. ايوا اكادير تيتسمو كان الزلزال 1961. ايوا غاكو تنفجر اما سنتي الزونط البحرين انفجارا يا ويدي سيت القوة يتجهد. ايوا الدورتا ديال كانت الهزة ارضية خفيف، ولكن الدورتا ديال اثنين علم الله راه تيليان الانفجار راه كل يصدم. زيدو كان اسيف البلاصة تنسى تيتباين اسيف الوقت اللي ديال الفيضان راه ديال تاشكا واسيف. هاي كان قال خيرا يا. المهم الوقت واخا كان كله تفول كي مدن وكان لا نغلق مقاهي مدن صود تكاتني التبوريشه ان كاتي والو والله مسحسيغ والو كاع التورقه ورسحسيغ سكران الزلزال لا والو سبحان الله. يا كان غير تصور تاح غتجي يزري الزلزال يزري كلشي بزاف يكونوا كنسول والو. لا غادي ما عاد تجي في الخبر اما الفيسبوك اما اليوتيوب عاد ديال في الخبر والا الزلزال شي غايدني كي صح عاد يدو بزاف نهار غايتليس الموقع اللي يكشفوا غاينسرسيها فين غاني تصحى صافي لحتي نوان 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 صافي انك غايتصح تايا ارا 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 نسكر لايف ارا نصور. الزرار نصور غير راه تصور انت بزاف والو. او مرة تسكرم بزاف غير كدايقه. ايوا نتمنى ان شاء الله الى السلامة. حيت كنا نرد نقص البحر هذا ونصور البحر. ايوا كاين الزغامه كدير انت هاد الاجواء فولكي الجو فولكي واخا تلاحظ الارضية مدن قصد كنسول ولكن مدن صافي التون الخيران. يا ها بلاتي راه داغيوري. ايوا كما كتشوفوا المساجد، هذا مسجد ديال تالبرشت اكادير زوين. ها السبب هز الارضية شتي ها هو بان لكم هذا هو السبب. كنضحك معكم. ايوا نتمنى ان شاء الله يكون خير، هادشي كنتمناو ونتمنى ال partage ديالكم اخوتي. ديروا لي like، اشتركوا في القناة ديالي، تفعيل الجرس باش يوصلكم ديما الجديد، ونتمنى ان شاء الله يكون خير. هادشي كنتمناو ونتمنى الله يجيب غير الصحة والسلامة. اكادير زوين، اكادير ما تخافوش عليه، والزلزال يقدر غادي يجي ماشي دابا مع المدة. حيت عندنا واحد المشكل وسط البحر، عندنا واحد المشكل وسط البحر هو السبب. كينفجر داك الشيء وسط البحر ومن بعد كيحطي واحد الهزة ارضية قوية، ولكن هذه المرة جات خفيفة، المرة الثانية غادي ترون القضية. ايوا يكون خير ان شاء الله. اشتركوا في القناة ديالي، تفعيل الجرس، تنمير نون ايمازون كله اكون كله يحفظ ربي. نتمنى الخير هذا كله يعجب اين مونوفاتي سكرتو كلي نصور الاجواء. ايوا هكذا الا انا خوتي، تحياتي، تهلاو.